هذا. المهم مكان اقرب الك في مجال فنك، اقرب لاهلك. سعد رزاق الطلاب انسى كل شيء، اهتم بنفسك، انت بمرحلة بناء، لا تخلي تجربتك تحت سندان العاطفة. العاطفة تزلزل الدنيا. اقرا التاريخ مثلا، نابليون، كليوباترا، بعدك شاب وليدي، هن موجودات، الله وكيلك موجودات، منين ما تلتفت موجودات، هن سبب بلانا. تلاحظ قمر بعدوها وابن رجب يدورون عليه، لا ابني. السلام الرزاق، أنا أشكرك وأشكر فرصك. صدقني أنا سعيد، سعيد إني أروح لأهلي بغداد، والأكثر سعادة إني راح أكمل مع حلمي مسيرتي. بس بنفس الوقت يعز علي أترك طلابي هنا، ناس القرية، بساطتهم، طيبتهم، وفائهم، حبهم إلي. صدقني صعب علي أتركهم ساعة بس. قدر خوفهم عليك ومحبتهم إلك أستاذ كمال. نما تعالي بنتي، تعالي تعالي بابا، تعالي تعالي بنتي، تعالي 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 تعالي. نما هسه انت بالنسبة لنا ردتي شيء وقلنا عليه لا، طلبتي في الطلب وقلنا ما يصير. أني أجي فرحانة وفخورة بإصراري على كمال، بس رحت هناك اكتشفت الإنسان ما يعرف الأشياء على حقيقتها إلا بعد ما يواجهها وتتغير قناعته. نما باباتي، نما بنتي، ترى تعتبرين ضحكتي هاي ضحكة تشفي أبدا، بس ضحكة فرح لأنه قدرتي أنت بنفسك تكتشفين الصح من الغلط. بابا، انتو مو ردتوا عادي؟ عادي عادي. أني موافقة. موافقة؟ موافقة. همزين شفتك نسوم، همزين شفتك. يعني ما غير تشربين؟ اشرب نسوم وروح لعمك ميمون بسرعة. روح قول للمعلم كمال النقل، كمال النقل. لويش نقل؟ وين قلوب؟ كمان وياهم. هججوه كمان. هججوه كمان. يا جماعة علاء، شلونك علاء؟ علاء شنو هالاخبار اليوم اللي تسد النفس وانقبض؟ ايه شعبانه. عمي ميمون، عمي ميمون، عمي ميمون، عمي ميمون، هاي ايش فيك؟ كمال ايش فيك؟ قتلوه. شلون؟ وين قتلوه؟ ها نسوم، تعال قوم قوم قوم، ما عندي وقت، روح غسل غسل بيتها، روح يلا. يا جماعة هدجوا كمال، هدجوا نقلوه، الله لا يعطيهم العافية، نقلوه الكمال، نقلوه. يا جماعة هدجوا الكمال، هدجوا نقلوه. يا أهل القبائل كبوني كبوني نقلوه، كبوني نقلوه، أهل الظالمين الظالمين نقلوه، كبوني راح يروح كبوني وبعد ما يرجع. هاي معقولة؟ ليش؟ لو ما أنا بطيب نصيب جودي، أنت اللي بالك هسه جاي. يا انت حرمتيني من اهلي، سكنت الروح من غصبا علي، أذكر واسألا عليكم ضعف صبري وزماني فاني، شاصفكم غربتي صبري مخنوق صافي مبروك، دفنتوني هل تذكرون الصبح وانتم تفطرون، بعد ما صورتي تتوسط البيت ومكاني أحبه بعد موجود، وأغاني أحبها من الطفولة، الأغاني أحبها من الطفولة، من غزال والقبة انت حميت، من مقهى تغنيمة وجايب الهيل، نبوذياتنا وعتاباتنا مقاماتنا وسحر المعاويل، حضن بجنزان يا المكتوب، وميران الشاطئ وسمك مزقوف الله ينتقم منك الله ينتقم منك يا هل الطيبين ضاعوا ضاعوا. رايح رايح ومودعكم، بس راح اصلي لكم وادعي لكم دائما بخير وسعادة. إنسان طيب، قوية ومخلصة، وانتي أنا هم رايحة. اصيح النار، يا روح اصيح النار، حرقتني من مرة وبحالي ما ادري صار. النار اصيح النار، يا روح اصيح النار، حرقتني من مرة وبحالي ما ادري صار. هي عيونها عيون بيها الكحل رباني، هي خدودها خدود لو تفاح لبناني، هي عيونها عيون بيها الكحل رباني، هي خدودها خدود هي لو تفاح لبناني. يا ويلي من نار البية، يا ويلي حرقتني هي، يا ويلي من نار البية، يا ويلي حرقتني هي. انصبت بسهم عيونها وما حد سمع علي، يا ويلي من نار البية، يا ويلي حرقتني هي، يا ويلي من نار البية، يا ويلي حرقتني هي. انصبت بسهم عيونها وما حد سمع علي، وين اللي يواسيني ويصبر المحتار. النار اصيح النار، النار روح اصيح النار، اصيح النار، مرت من مرة بدر الصار. النار اصيح النار، النار روح اصيح النار، مرقتني من مرت وبحالي مدري الصار. يا ترى تشعر بيا وتدري بلهفتي عليها، يا ترى تحس بحالي يا حظ النسينا، يا ترى تشعر بيا وتدري بلهفتي عليها، يا ترى تحس بحالي ويا حظ النسيمة، أثيرها بيا صورة حتى المرايا ملت، ولبست أشكال ألوان هي ما مرت بها. أثيرها بيا صورة حتى المرايا ملت، ولبست أشكال ألوان هي ما مرت بها. يا هو يا هو يا ها، يا هو اللي يحكي وياها ويوصل أخباري ويقولها أتمناها. يوصل أخباري ويقولها أتمناها. يا هو يا ها، يا هو اللي يحكي وياها ويوصل أخباري ويقولها أتمناها. ويوصل أخباري ويقولها أتمناها. وين اللي يواسيني ويصبر المحتار. بلوى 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 اللي عشقها الحلوة، بلوى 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 اللي عشقها الحلوة، ما نام ساعة بليلة والسهر هدم حيلة، ما نام ساعة بليلة والسهر هدم حيلة، وبالنار قلبك جوا. بلوى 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 اللي عشقها الحلوة، بلوى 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 اللي عشقها الحلوة، ما نام ساعة بليلة والسهر هدم حيلة، ما نام ساعة بليلة والسهر هدم حيلة، وبالنار قلبك جوا. وين اللي يواسيني ويصبر المحتار. النار صيح النار، يا روح صيح النار، حرقتني من مرة حالي مدري الصار. النار صيح النار، النار صيح النار، حرقتني مرة وبحالي. جراح لبنان. هي عيونها عيون بيها الكحل ربان، هي خدودها لون لون تفاح لبناني. يا ويلي النار البية، يا ويلي حرقتني هي، يا ويلي النار البية، يا ويلي حرقتني هي. انصدت بسهم عيونها وما حد سمع علي، يا ويلي النار البية، يا ويلي حرقتني هي، يا ويلي النار البية، يا ويلي حرقتني هي. انصدت بسهم عيونها وما حد سمع علي، وين اللي يواسيني ويصبر المحتار؟ النار البية، يا ويلي حرقتني هي، يا ويلي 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 النار البية. شفت رجال هذا اللي يترك اثر طيب عند الناس. انت صدق ما راح ترجع بعد؟ شلون ما ارجع نسوني؟ انتوا اهلي وانتوا ناسي. سامحني ليه؟ سعد الرزاق من محبتي اتصرفت وياك. بالعكس سعد الرزاق، انت فتحت لي باب جديد. انا اشكرك على كل حال. سلام، شكرا جزيلا. انت ميمون. الله يبارك على رزقك. ما راح انسى مواقفك. احتمل اللي حاضر. صدق صعب علينا نقول لك كلمة وداع. الله يخليك. بس نلتقي بإذن الله. إن شاء الله. أنت يحبك. غريبة، أول مرة تصير بمقبرك. كل الناس بتودعك حتى قمر. تصور احنا على خطأ؟ ما أعرف رجال، بس الناس تحبه. شوف هسه احنا وين وهو وين. احنا معزولين فوق السطح، بريد احد يشوفنا وهو بنصهم. لازم يروح، هذا يسبب لنا فتنة. يلا نشوفكم خير ان شاء الله. مع السلامة. شكرا. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. نشوفكم ان شاء الله. نشوفكم خير. الله يا دير بالك عن نفسك عيني. يلا نسوم انزل وارجع. لويش ارجع؟ نسوم انا لازم اروح. وين؟ ما ادري، بغداد، الموصل، وين يردوني اروح. هم منو ما كان نسوم ماني. انت شنو؟ يعني انت راح تخليني؟ يلا نسوم انزل وارجع وليدي. راح تخليني هنا لوحدي يم قبر ابكي، يم قبر كثير، هذول يمكن يبسطوني وقمر اخذوها. نسوم انت بعد ما تخاف من شيء، بس ناس القرية طيبين كلهم يحبوك. بس انت راح تروح وارجع لك، والله ارجع لك. لا ما ترجع، والله ارجع لك نسوم. لا انا كل شيء ما اريد، انا عندي كل شيء، وعندي سجاير وعندي ذهب، عندي ذهب. نسوم صدقني ارجع لك، صدق لازم اروح. اتفقتوا ياسين على تسليم الشحنة؟ ابو باهر الاربعاء الفات سلموا 80 طن، والمفروض قبل الجمعة يستلمون 160 طن. بس دبروا حالكم يوم الجمعة يستلمون. المفارز بتفتش الوديان واكو حركة مراقبة. احنا شنو نلبس قوافل؟ شاحنتين كل يومين، كل شيء مضبطين، البيت امان. وقمر. قمر خل ترتاح ببيت عمها كم يوم. سولاف راح ازوجها، اريد اقضي على سبب البلاء. اذا شفنا بمسعود امل نفاتحه. وشكو في مسعود؟ اتجرع الحنظل ولا اتجرع السم. سمع. مكتبنا بالموصل والقصر راح اخليهم بالمزاد. ما لازم نوقف هذا المكان، لازم نقول لهذا المكان الوداع. يا اهلا وسهلا. تفضل استاذ سمر. هذا شنو؟ العربون؟ اكو واحد يوقع عقد ما ياخذ عربون يا استاذ سمر. لازم هذا اول عقد راح يتوقع. طبعا استاذ اول عقد هذا. وان شاء الله راح يكون بداية خير. ان شاء الله. استاذ كمال تعذرني طبعا انا اخذت اوراقك الشخصية، بس اوعدك راح ارجع لك اياها بداية اول حفلة. لان مثل ما تعرف هواية كانوا يجون يوقعون عقود بس مع الاسف. لا استاذ انت من حقك ان تاخذ كل الضمانات. اشكرك جدا. استاذ كمال بالنسبة لهذا العقد هذا مال 10 حفلات. راح تكون وحده بنادي الاطباء بعد اسبوع، والثانية بمناسبة عيد الام. الثالثة راح تكون عندنا هنا بالاستوديو مثل ما تشوف الاستاذ سعد، يعني راح نسجل لك اغاني على كاسيت بالتوزيع، وراح اسوي لك دعاية من هسه. ان شاء الله. استاذ كمال، الحفلة الاخرى راح تكون نادي المحامين ان شاء الله، يعني بعد فترة ايضا، بس بعد الانتخابات. زين استاذ، بالنسبة للمدة ما تجينا؟ يعني شهر، شهر ونص مو أكثر. استاذ، انا معلم ومنقول ببغداد ومع خارج بغداد، يعني شلون اقدر اوفق بين التعليم والحفلات؟ استاذ كمال، استاذ كمال، هاي فرصه، فرصة ان تكون بها نجم، نجم وفنان ثري ومشهور. استاذ كمال، هذه فرصه، يعني البلد اذا كله فيه اطباء ومهندسين ومحامين، لكن منين نجيب فنانين؟ استاذ، ادري بس. بس شنو يا استاذ كمال؟ تقول توكلت على الله؟ يا الله. تقوم غديني بقى، يلا. شفت؟ هاي تانية. حلال مديرو. يعني نطلع وحدودنا للهواء. والله واسع مسعود، انا راح اوصل هذا المكان. مخلف، مخلف، انت ما من وراك اي رجع. شو تريد مسعود؟ شو تريد؟ اسفح دم ورا دم؟ مسفح الدم. انا وصلت. شو ربحت؟ قصدهم يسلموني للسلطات على اساس سوابق مطلوب، بس لا تخاف مخلف، انا عبيدك وما اتخلى عنك. هذا اللي يبيع نفسه برخص. احنا دائما نفسنا برخص وهاي كلمتنا. ما حد يشتري بس لا يا بلا، احنا مو بهالرخص اللي تعوف عن جبال مخلف. والله عليك مسعود، مسعود اللي يروي القاع من جبود الناس، تالي ما تالي يرمي رمية الكلاب. كل حجارة بهالبيت اللي حصة فيه، اللي حصة مثل ما لك حصة بكل الوصلة، ذهب وفضة وقزير ومنغنيز وبان. لهدات لهدات فلوس الطب الهالبيت، تقول لي مخلف اللي حصلناه شنو؟ مسعود، بس مسعود ما ينوكل، مسعود ما ينوكل الا لما تاكل عدو القاع وقمر ما حد يجوز الفعل. مسعود، شنو؟ شناوي؟ شناوي؟ ناوي اعدل القاع المايله واخلي حد للمهانه وللظلم، ارد باعتباري واعتبارك مخلف. مسعود، مسعود، تعود بالله من الشيطان. كافي، ما حد يتعود من الشيطان، الشيطان تارس نفسه، وهي محنة دقائق لا يشيلها دوم. اسمع، اريد لجنة استقبال قبل قرن الخروب. البقية خليها علي مخلف. يلا بعد ما يسمى خلص رأيك نجاة قدامنا نوريا جاهزة رجب. نعم. ورا نجاة. الله يعينك ابو حمزة. رايد مخلف. مصيبة ابو حمدي، مصيبة وبيتكم حلها. ما بينا حيل مصايب بعد ابني، عوفونا بحالنا. وهذا الموضوع يخص حمدي. حمدي، شكو وراك مخلف؟ أقول هذا الوادي وين يطلع؟ طريق حلزوني يربط المنطقة بالقضاء، وشماله منطقة معادن. زين. تصور هاي الحمولة للمعامل؟ لا ما اعتقد. اكو نقطة اتصال خلف الوادي، وراح ناس تستلم هاي البضاعة وتتصرف فيها. طيب لازم نتصرف بسرعة العاد. دورياتنا زارعة المنطقة وكل شيء محسبين حسابه. مستلمين مستلم قبل التل ابو طه. وجودنا في المنطقة مو خطر؟ حمدي كان يتصرف، بس حمدي راح. حرك. تنتظرون الإشارة من عندي بالبراية ويتقدمون اثنينهم للسلام. هاي نهايتك يا ابو باهر. حمدي حمدي يستحيل، انا اللي قتلتك بيدي. انت منو؟ معقولة مسعود؟ حمدي انا خلصت منك. مسعود نبل. خبر المكان مطوق، الشرطة مطوقة المكان. دب السحب، دب السحب، كمان دب السحب.